الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا وكان ربنا قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكان الله سميعا بصيرا. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بعثه الله بشيرا ونذيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، يجب على كل من يفتخر ويعتز بانتمائه إلى ديانة الإسلام أن يسهم في المهمة التي يمارسها عدة من المسلمين. فأين حكام المسلمين؟ أين أسلحتهم؟ أين طائراتهم؟ أين وحدتهم؟ أين غيرتهم؟ أين وقوفهم مع إخوانهم؟ أننتظر من النصارى أن ينصروهم؟ أنترقب في كل يوم قرارا من الناس أو من مجلس الأمن أو من غيره؟ أين نصرة الإسلام؟ ماذا سيقول الحكام لربنا إذا سألوا عن امرأة ثكلى وطفل يتيم وفتاة اغتصبت وهي عفيفة؟ ماذا سيقولون لربهم إذا سألهم أين أسلحتكم؟ أين طائراتكم؟ أين علاقاتكم؟ أين